الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يحبهم ويحبونه، ما أجمل هذا العنوان، حب الله لك أيها المسلم، ثم حبك له، وما حبك له إلا نتيجة حتمية لحبه لك سبحانه وتعالى. ومن حبه لنا جل جلاله أنه وجه الآباء والأمهات إلى أداء وظيفتهم على الوجه الأكمل والأتم. أي وظيفة؟ إنها تربية الأبناء. نعم، تربية الأبناء، التربية التي تضمن لهم سعادة الدنيا والآخرة. إذا كان الأبناء مطالبين ببر الوالدين، فإن الآباء والأمهات أيضا مطالبون ببر الأبناء. وهل يبر الأب ابنه؟ نعم. ألم يقل النبي عليه الصلاة والسلام: رحم الله أبا أعان ولده على بره؟ كيف يقوم الوالدان بأداء وظيفتهما تجاه أبنائهما؟ يظن الأب أو الأم أنهما إذا وفرا للأولاد الطعام، الشراب، الكساء، المدرسة، الجامعة، معنى ذلك وفرنا لهم كل شيء. لا، الآباء في هذه الحالة يكونون قد اهتموا فقط بأمر هذا الجسد، أعني بدنياه، وأغفلوا قول الله سبحانه وتعالى عندما قال: إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. نعم، الآباء والأمهات أهملوا أيضا قول الله سبحانه وتعالى: قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. فالأبناء أمانة في أعناق الوالدين، وهي من أعظم الأمانات. وكما أن الوالدين يفكرون كيف يوفرون أسباب السعادة للجسد، عليهم أن يفكروا كيف يوفروا أسباب السعادة الأخروية لأبنائهم. عليهم أن يجتهدوا على الأبناء بالتربية الإيمانية، بمكارم الأخلاق، بحب الله، بخشية الله، بمراقبة الله، بحب سيدنا رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. عليهم أن يحسنوا لهم اختيار الأصدقاء، عليهم أن يوجهوهم لحفظ كتاب الله تعالى وحفظ سنة سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وسيرته الشريفة. كل هذا من مسؤولية الآباء. ولكن أقول مع كل أسف كثير من الآباء والأمهات أغفلوا هذه الأمانة، وبالتالي صحيح أنهم هيئوا لأبنائهم أسباب السعادة الدنيوية، لكنهم تركوا أبنائهم يعيشون الشقاء الأخروي. رحم الله أبا العلاء المعري عندما قال: وينشأ ناشئ الفتيان منا على ما كان عوده أبوه، وما دان الفتى بحجا ولكن يعلمه التدين أقربوه. أتى أب إلى سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه، قال: يا أمير المؤمنين، إن ابني يعقني. قال: علي به. فلما أتاه وجده مغضبا وكاد أن يبطش به، قال: مهلا يا أمير المؤمنين، إن لأبي علي حقا، أوليس لي على أبي من حق؟ قال: بلى. قال: فما حقي على والدي؟
قال أن يحسن تربيتك ويحسن تسميتك ويعلمك أمك من أي القبائل هي، وأن يقرئك القرآن. قال والله يا أمير المؤمنين ولا شيء من هذا. أما تربيتي فمنذ أن وعيت أمسكني المساس ومشاني خلف أذناب الإبل والبقر. وأما أمي فلا أعلم من أي القبائل هي، وأما القرآن فما أعرف منه شيئا. فالتفت سيدنا عمر على الأب وقال له لقد عققت ولدك قبل أن يعقك، احمد الله أن لم يحسبك ثورا فكسر رأسك. أقول للآباء انتبهوا لأبنائكم. رحم الله حطان بن المعلى وهو يقول وإنما أبناؤنا أكبادنا تمشي على الأرض، لو هبت الريح على بعضهم لم تنعت عيني من الغمض، أخاف على ولدي من الأذية لكنني أخاف عليه من سخط الله أكثر. أخاف على ولدي من أن يتعرض لمرض أو داء أو أي شيء آخر، ولكني أخاف أن يوقفه الله سبحانه وتعالى يوم القيامة يسأله لماذا لم يصلي الفجر مع الجماعة، يسأله لماذا لم يقرأ القرآن، يسأله لماذا لم يتعلم سنة سيدنا رسول الله عليه الصلاة والسلام. أخاف على ولدي من شؤون الآخرة كما أخاف عليه من شؤون الدنيا. شؤون الدنيا أمر ميسورة مقدور عليها، ولكن من منا يقدر أن يصرف عن ولده يوم القيامة شيئا من سخط الله وغضبه؟ يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه، لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. لا تنسوا أيها الآباء، لا تنسوا أو لا تنسين يا أيتها الأمهات أبناءكم وبناتكم هم أعظم أمانة عندكم. اجتهدوا عليهم ليكونوا قرة العين في الدنيا وفي البرزخ ويوم يقوم الأشهاد. اللهم ارض عن أولادنا وارض عن زوجاتنا، اللهم واجعلنا وإياهم قرة عين نبينا المصطفى عليه الصلاة والسلام. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.